تقدر تربح. انا اللي نقولها معليش، انتم تقولوا تقدر تربح وانا نقول اكثر، نعاودها اكثر. برافو. تقدر تربح اكثر ترجع بقواعد اللعبة اللي تغيرت شوية. تبعونا برك تعرفوا la suite، parce que لو كان نفهمكم من دركا هذا سيدي احمد راه يقول انا ما فهمت والو. خلينا نشوفوا الصورة والصوت وباش هكذاك تفهموا bien. En attendant ن présenter لكم الى حبيتوا الهدايا تاع اليوم. هيا راهي هنا مطبخ. Alors les menuisiers راهم دايرين chômage مساكن. Oui les menuisiers تاعنا بكري كنت تقولوا دير لي كوزينه يديرها لك باللوح، وهذاك اللوح اللي مشي شباب. Oui généralement فيه دويرات هكا داخل كي يعيطوا لهم المعيز. Oui ça fait rire hein. Eh oui المعيز تصيبها معمره معيز. Et enfin نقول لكم الهدية الثالثة راهي هنا، وهي رحله. على بالي باللي حنا les Algériens ما تمسناش في les vacances. هذه la Thaïlande. Oui نعم عندكم le choix. انا ذاك النهار كنت نقصر مع مدير نجاح Travel parce que هو شاب صغير، c'est vrai ماشي كبير، هو jeune، c'est un jeune مستثمر مليح لاباس به، عنده افكار كبيرة. نجاح Travel c'est pour ça que كبر بالخف، كان عنده 5 وكالات دركا ما شاء الله. قلت له شحال عندك دركا؟ قال لي انا عندي 28 وكالة. قلت له ما شاء الله ما شاء الله، واحد ما يحسدوش، au contraire puisque هو très sérieux، هو من اول في العمرة في الجزائر، c'est important. Alors عندكم le choix بين مصر ولا تايلاند. ماشي تقول لي من بعد سيدي احمد قلت لنا ندوبي زوج، لا لا لا. Est-ce que ça va؟ الحمد لله. هيا نتلاقاو بعد قليل نحكيو على la suite، على المتنافسين، على تغيير هذه المرحلة اللي جاية واللي من بعدها. À tout de suite. تقدر تربح اكثر. معنا سي الياس اللي جا من بليده، حيوه بزاف. سي الياس ça va؟ والله لاباس. ما توحشناش؟ توحشناكم. والله توحشتك انت. والله كنت راقد هكذاك، نوض عاد نوض هكا، نرقد هكا، نعاود ندور نجي هادي، نعاسي ما كاش bien pendant 2 mois. قلت توحشتهم والله العظيم توحشتهم. صح ما يقدروش يهضروا معايا direct، صح راهم يجيبوا فينا في المنزل، ندخل في كاع الديور. الله يبارك. مين يشعل obligé يشوفوني. Enfin ماشي obligé، يقدروا يزابيو، حنا ما نحبوش يزابيو، ويقعدوا معنا. لا الياس؟ Oui. الحمد لله. Alors اختار رقم بين 1 و5 باش نعاونوك هكا في ال chariot. رقم 4. 4 باش هكا ما تلفتش واش تبغي. هذا تاع lave-vaisselle. نعم. راك تشوف فيه كيما هكا bizarre. يشوفها مليح. هذا شحال يسوى؟ 12000 هكذاك. 12000؟ أرى تشوف. ما شافهاش مليح وقيله. سيدتي تعال جوالها. 60000. 60000. واش جاب 10 60. راهي صوفاتك قول لها ميرسي. يعطيك الصحة. 60000 تاع الخارج بصح هذا تاع الجزائر. هذا بالك شوية دير شوية ناقص. Voilà هذا تاع lave-vaisselle. عندك lave-vaisselle؟ كي اليوم ان شاء الله. ان شاء الله. كي اليوم هذا غادي تبدا به خديان. ان شاء الله. تسمى ال nombre اللي يكون عندنا طولك من الساعة زيدوا على هذا. D'accord؟ شكرا يا سيدي ياسر. كي راكي صابرينا؟ Ça va راكي bien؟ Avancez شوية باش نشوفوك مليح في الضوء. Alors صابرينا مع من جيتي اليوم؟ جيت مع ma mère et ma tante. وراي la mère. يا تعرف مليح lave-vaisselle. عندها lave-vaisselle في الدار باينة. صابرينا اختاري رقم. Numéro 5. شحال؟ 5. 5. طعام. لا ماشي طعام. ها شوفي خالتك تعرف تحصيلها. D'accord. خالتك هديه تحصيلها. Oui. تحصيلها. روحي شاركي انتيا سميد. Alors واش يديروا به السميد par exemple صابرينا؟ انت راكي مزوجه. الفطير. الفطير واش ثاني؟ الخبز. الخبز. Oui. Oui. مطلوع ثاني. مطلوع. كسره. مقروط. Voilà هاو les exemples، les exemples تاع الصح الفطير. Bon هذا شحال يسوى؟ هذا نقولوا خلي يسقسوا خالتك خير. شحال؟ 11000. 11000 12. 11000 12000. هذه تزيديها في ال chariot تاعك. D'accord؟ Merci صابرينا تبداي به. ميرسي عليك. حمزة شفتي كيفاش نساعدوهم؟ هذه ضمن صوالح جدد اللي حطيناهم في تقدر تربح. تسمى تبداو به وكاع يجوا يشاركوا يقول لك شحال يسوى باش هكا تزيديه زيادة. حمزة ça va؟ لاباس. Alors واش دير؟ استاذ. في اي مادة؟ CEM maths. في maths. Maths. برافو عليك انت والله العظيم مزيان اللي جيت. Ça va؟ الحساب normalement تحسنها. دوخنا في الحساب. ان شاء الله. Normalement انت الاول premier. ان شاء الله. Parce que هي affaire addition. استناو تشوفوا شحال يسوى هذا؟ هذيك 5000 ولا 6000. 5000 6000 راك بعيد، راك قبلت ولا تاع بلاستيك فيه 3. Bon مع من جيت اليوم حمزة؟ جيت مع des amis. وراهم هادو زعما يعاونوك؟ ان شاء الله. يدك مليح، زعما تقدر تعاونوا؟ ان شاء الله، ان شاء الله. يقولوا ان شاء الله، بصح إن شاء يقعدوا هكا الله. يشوفوا فيك. الله، واش تختار؟ عطينا un chiffre. ال un. ال un هو numéro 1. Marié ولا لا؟ Marié؟ ايه، مزوج. شحال عندك؟ عندي 5 ans. 5 ans، الله يبارك. عندك des enfants؟ عندي. الله يبارك. هذا شحال يسوى؟ هذا 12 000. هذا concentré، donc concentré. 15. 15. شحال قلتوا؟ ها اصحابك شحال يقولوا؟ 12. صح، concentré، deux fois plus concentré، ماشي كيف كيف، ها؟ نزيدوا شويه. زيدوا شويه. اه يا زيدوا في الحساب، d'accord حمزه؟ صحيح. برافو عليك. هيا. آه، حطوا هنا باش هكا تزيدوا في الحساب. كي راكي فضيله؟ Ça va. Ça va؟ Très bien. اختي؟ الحمد لله. راكي en forme؟ Très bien. Alors واش ديري؟ وين تسكني؟ نسكن في بلدية حجاج، ولاية مستغانم. حجاج. Oui. حجاج عندكم البحر، راهو Oui. جاي الصيف. Oui. La playa، la playa، la playa. Très belle السربيته. Plage. السربيته، la glacière، ودفع وروح Très البحر. Belle plage عندنا في حجاج. عندكم de belles plages. Oui. Oui، في حجاج، صح، معروفين. قوانين اللعبة غيرناها شوية شويه. Je sais. شوفي هنا، اختاري رقم. Trois. وقيلا trois ما فيهش. Voilà، trois فيه. Classeur. تخدمي في المكتب لا؟ Oui. Agent bureau. Oui. شحال يسوى هذا؟ Normalement, c'est entre 160 dinars et je sais pas. 160. rappelle ايه pas. هذه 160 200 دينار. Normalement. بلاك شحال؟ اوه. Non. 80 000، تسمى شنو ولا 800، 800 دينار هذا. ها شحال قلتي؟ C'est bon؟ C'est bon, oui. Alors زيدي في ال chariot Merci. تاعك. برافو يا فاطمه. راح نعطي لكم ال chiffre بعد قليل، راه يبان على الشاشه. كل واحد منكم عنده بالك منتوج ولا un produit في ال chariot تاعو لازم يزيدوا. Normalement هذا الشيء يعاونكم. هيا ورينا. Oui، parce que من بعد ما يكفيش الوقت، حنا نسقسوهم. 4620، اللي عنده حاجة في ال chariot تاعو يقضي ستة برك، اللي ما عندوش ما يقضيش، يقضي سبعه. 4620، حذاري، 4620 تفوت بالخف والوقت يفوت بالخف. حسبوا معايا، واحد، زوج، ثلاثه. 4620، حمزه، 4620. خوف خوف خوف، راح الوقت. Attention فاديلا، stop. Oui، ابعت. Voilà، هذا هو القضيان normalement اللي تحطوه في ال chariot تاعكم. هذا c'est le bras mixeur، هذا صابون تاع الريحه. Justement هذه كنا نهضروا عليها، هذه بصح anticalcaire ماشي الطابلات. عندكم بزاف المسحوقات. Voilà، merci. Bon، الاول اللي وصل la caisse من هو؟ سي الياس. تفضل يا سي الياس، نشوفوا شطارتك دركا في ال ticket. عندها الصح دير 56 000. شحال قالت لك؟ 56 ولا 50؟ شحال قلت انت يا مدام؟ 56؟ والله دارت 56. جات سوا سوا. سوا سوا، 3640. Bon، le suivant، صابرينا. Bravo، bravo. زيدوا صفقوا عليها parce que جابتها بها. Alors حمزه، انت هو دركا، انت تلفت لك، ترفد ما ترفدش، ترفد ما ترفدش، ما فهمناش واش دير. روح شوفوا ال ticket تاعك. Et enfin Fadela. Attention, 3000. 3000، 3800. مليح مليح مليح. Déjà راهي خير من الياس. حذاري الياس، دركا فيها حسابات. فيها عدد les produits اللي تحطوهم في ال chariot تاعكم. إذا حطيتوا ناقص نحو لكم نقطة. فيها حسابات، فيها في حالة تعادل اللي يوصل la caisse الأول هو اللي يربح. شوفوا النتيجة. L'ordinateur هو اللي يحسب. هيا on y va. أربعة لصابرين، ثلاثة لفضيلة، واحد لإلياس et ولا نقطة لخونا حمزة. C'est normal، قاعد تستنى، ترفد ما ترفدش، ترفد ما ترفدش. هيا. جبتها في روحك. C'est pas grave حمزه، تستفاد مع الهديه. هذا الهاتف نقال G2S من la gamme تاع كوندور، الراعي الرسمي في هذه الحصه. ما ننساوش الياس، هذه الهدية تاني ليك، تستفاد منها. اي نتلاقاو بعد قليل مع صابرين justement وفضيله، تقدر تربح ان شاء الله اكثر. ابقوا معنا، تعرفوا la suite. هيا، منتوجات كارو منزلية من عند كوندور، فيها le micro-ondes زائد le pack robot multifonction. لا ما ننساو le LED 43 pouces full HD TNT، 3 prises HDMI، 2 USB. ما نسيناش et enfin la machine à laver ou le side by side، ثلاجة side by side 562 litres no frost من عند كوندور. وثانيا مطبخ مجهز، cuisine équipée، صابرين وفاضل. هذا cuisine équipée فيها le four، la plaque، la hotte، cuisine équipée معروف. واخيرا عندنا رحله الى وين؟ تايلاندا ومصر. اختيار بين زوج deux destinations، اختيار بين زوج رحلات، فندق 5 نجوم إقامة لشخصين أسبوع كامل. Le choix بين la Thaïlande ومصر، تختاروا انتم la destination. صابرين جاهزة؟ Oui. الأخت جاهزة؟ Oui. شكرا يا فضيلة. قوانين اللعبة تغيرت في المرحلة هذه، تقدر تربح أكثر. الرصيد تاعكم هو المهم هنا، الرصيد تاعكم هو اللي غادي يعطيكم عدد الأسئلة وعدد الهدايا في المرحلة اللي جاية. D'accord؟ كل واحد منكم عنده ثلاث أسئلة، كل سؤال عنده سواء 5 نقاط، 8 نقاط ولا 12 نقطة. تقدروا تبداو ما تحبوا، تبداو ب 12 وتبداو ب5 كما تحبوا. المهم من 0 إلى 9 عندكم هدية واحدة، من 10 إلى 15 زوج هدايا زوج أسئلة، من 16 إلى 20 ثلاث أسئلة ثلاث هدايا، ومن 21 إلى 29 نقطة أربع أسئلة أربع هدايا. أنتم تفرقوها من بعد على حساب الإجابات تاعكم. هل هذا مفهوم يا صابرين؟ Oui. هيا نبداو. هيا صابرين، باش تبداي؟ 5، 8 ولا 12؟ 5. 5 نقاط. استعملي جوكر مرة واحدة، يا هنا يا من بعد. D'accord. هيا تقع قناة السويس، Canal de Suez، أين يقع؟ الاقتراح الأول العراق، سوريا، أخيرا مصر. La troisième question. Réponse. Ah, oui. Proposition. Exactement. مصر، والإجابة مدام فضيلة، تفضلي. 5 points. 5؟ Oui. دايما؟ Oui. في سباق 400 متر أربع مرات، كم يجري متسابق؟ راح الأول 1500 متر، ثاني 1600 متر، ثالثا 3000 متر. La deuxième réponse. 1600 متر، والإجابة لا. 17 16، 17 16. اللي جاوب هنا هو اللي يربح. 17 ليها صابرين و16 لفضيلة. إذا جاوبت هنا راهي تربح. البرازيل وإيطاليا لعبا نهائي كأس العالم. ما تستحقيش جوكر، ما تستحقيش. في 1990، في 1994، في 2002. ايه تحت في البالون. L'ordinateur ما يفرقش بين الرجل والمرأة، يبعث direct. Oui. Alors. 2002. كاين واحد يعترض؟ لا، ماشي 2002. 2002 طاليان والبرازيل 2002. Je crois البرازيل هي اللي داتها. 2002 هي اللي داتها زعما؟ عطونا الإجابة. Non. Soit 94, soit 2002. هاي 94. 94, oui. 94. Oui. Eh oui, eh oui, 80. حكي راني زايده انت. 92. 92 كان عندك عامين، قداش تفرجي البالون. هيا فضيله، la dernière chance، اذا ربحتي هنا راكي تربحي. أي هذه دول تقع في أمريكا الوسطى؟ اقتراح الأول. فنزويلا، كوستاريكا، سورينام. لازم الخريطة تتصور دركا قدامك باش تجبدي الإجابة. لا ما يسهل، راكي في 12 نقطة ثاني تهربي عليها، لو كان تربحي تهربي عليها كاع. هاي. Bah, la première réponse. فنزويلا. والإجابة ماذا بنا؟ كوستاريكا. لازم انا كل واحد غلط في حقه، معليش معليش، سمعتوا في حقكم كاع في زوج. المهم كاين واحد فائز وهي je pense صابرين. مبروك يا صابرين، هنيئا ليك. مبروك عليها وصفقوا عليها. Même اللي جاو معاك ما بغاوش يصفقوا، ماهوش فرحانين ليك. هيا فضيلة من مستغانم تستفادي من هذه الهدية، وهو هذا الهاتف نقال smartphone P4 Pro dual SIM، caméra 5 mégapixels، la mémoire كاينه و la mémoire interne 16 giga. Donc حاجه مهمه، quadra-core. ترجعي به اليوم الى المنزل باش هكا من تاخذي الصور تفكري باللي هنا شاركتي معنا وديتي هذا ال souvenir من عند كوندور، واحد تقدر تربح اكثر. صابرين شحال العدد تاعها، شحال ال score؟ والله ما شفيت. 16. 17. 17. 17. Donc عندك ثلاث اسئله وثلاث هدايا، ثلاث اسئله ثلاث هدايا، ان شاء الله تكون من نصيبك. وعندك جوكر ثاني معاك، donc حاجه مهمه، donc تقدر تربح اكثر. ابقوا معنا تعرفوا la suite. سيداتي وانسي سادتي، حصة تقدر تربح أكثر خمت فيكم وشركة كوندور العلامة المعروفة جابتكم هذا الفريجيدير الكبير الضخم 600 لتر LED 43 pouces TNT، la machine à laver micro-ondes و robot multifonction. كل هذه الهدايا، هذا le pack électroménager، قادر تكون واحد من الفايزين. باش تشارك ابعث SMS، رسالة قصيرة بكلمة كوندور CONDOR، 66 020 هو الرقم اللي تبعث فيه SMS. بصح الا عندك téléphone fixe ما كاش مشكل، 36 00 36 00. ما تضيعش الفرصة باش تكون واحد من الفايزين، ابعث رسالة قصيرة ولا عيط في التليفون. حد سعيد ورمضان كريم. الأخت صابرين. Oui. صابرين منين؟ من الجزائر؟ بومرداس. من بومرداس، voilà، حدا الجزائر، ماكيش بعيده. D'origine هيا. d'Alger. نعم، originaire من الجزائر. Oui. رحلت لبومرداس كيما احنا رحلنا. Non. كي تزوجت رحت لبومرداس. صح، كي تزوجت رحت لبومرداس. دوكا يماك في الجزائر؟ Oui. Bon، مانيش في الهند، راهي à côté، ماهيش Non. بعيد. Voilà، شوفوا الهدايا. حليتي في المرحلة الثانية ثلاث أسئلة وثلاث هدايا. أنت تفرقيها على bien sûr الأجوبة، à chaque fois تجيبيها صحيح ماذا بينا تكون الأجوبة الهدايا معك. Bien sûr. في الاقتراح تاعك المليح، d'accord؟ D'accord. Donc تلعبي على مطبخ، أدوات كهرومنزلية، والأول الهدية الأولى بالأصفر هي un pack smartphone مع un LED 24 pouces، 24 pouces. Alors الاقتراح الاول، السؤال الاول، نبداو. هيا تفضلي. Bien sûr ما تجاوبيش على الزهر، لازم يكون عندك الاجابه. Bien sûr. Sinon تخسر. إحدى هذه الولايات ليست تابعة لمنطقة الساورة جغرافيا، تعرفي الساورة؟ منطقة الساورة. تبغي تستعملي الجوكر ولا تجاوبي وحدك؟ جاوب وحدي. Bien. منطقة الساورة كيف في الجزائر، ما كاينش في الهند، في l'Algérie. الساورة الناس تعرف. إحدى هذه الولايات ليست تابعة لمنطقة الساورة. الاقتراح الأول. جلفة. اقتراح الثاني. بشار. الثالثة. تندوف. ورابعا أدرار. من فضلكم Alors. La première réponse. واش تحطي فيها؟ نحط فيها cuisinière et électroménager. عندك شك؟ Non. نحط فيها les trois cadeaux. الجلفة تحطي فيها المطبخ، منتوجات كهرومنزلية، وال smartphone وال téléviseur كوندور. كلش في الجلفة. شنو نلعبوا في الكازينو؟ Alors ميزات على الجلفة. Est-ce que الجلفة من منطقة الساورة؟ أعطونا الإجابة. لو كان insist يت شوية كانت تبدل. Mais أنا ما كانش عندي الإجابة والله العظيم. هيا نشوفوا السؤال الثاني مليح. كم يبلغ ارتفاع برج خليفة في دبي؟ يا حسرة على دبي، درنا عليها شحال من مرة. زرتيها دبي ولا لا؟ Non, pas encore. اللي يزور دبي obligé يطلع تماك. Oui. خاصهم ما عندهمش وين يروحوا. يطلعوا هذيك الفوق، ضربوا دورها في ال centre commercial وترجعوا، كاش وين؟ ويتبقلوا بالسمش. هذه مليحة. Alors الاقتراح الأول. الاقتراح الأول. سكوت من فضلكم. تستعملي جوكر ولا لا؟ Non. أكثر من 800 متر. الاقتراح الثاني. من فضلكم. أقل من 500 متر. ثالثا. أكثر من 1200 متر. ورابعا. أقل من 300 متر. شوفي قدامك صابرين، ما بغيتيش المعاونة، ها راني نعسك. Alors est-ce que عندك شك؟ هذا هو السؤال المطروح. Oui. اللي ما شافش دبي ما على بالوش برج خليفة شحال فيه. وعلى كل حال طويلة في العالم، شحال طويل، هذا هو ال problème. كان سؤال عندنا حطيناه في تقدر تربح تاع بكري. Alors واش ديري اختي؟ عندك trois cadeaux مازالهم في يديك، وين تحطيهم؟ تحطي كيما ساع كيما جلفه؟ لا لا. فاش تفرطي وفاش تخلي؟ Ça fait combien de temps زوجتو؟ 3 ans. اوه، الفريجيدير بدا يسيل، بدا يقدم، بدا يدير السداد هكا ملو. واحد double porte bien. Oui. Alors عندك شك وين وين؟ Entre la première réponse et la troisième. C'est normal، قلنا عادي. 1200 متر ماهيش صغيرة ثاني. Oui. هيا واش قلتي؟ 800 متر ثاني ما عندنا ما نقولوا. واش تحطي هنا واش تحطي لهيك؟ ولا تحطيهم في ثلاثة تخمري؟ هيا صابرين باش الوقت. Bon, entre bon نحطوا هذاك le laptop et tout. C'est ماشي اللابتوب هذاك، تلفزيون 24 pouces و smartphone. D'accord. نحطوه في اقل من 500 متر. اقل من 500 متر. اقل من 500 متر لابتوب، صح. زيدي. و les deux cadeaux اكثر من 800. اكثر من 800 تسمى ال machine à laver ولا l'électroménager ولا الكوزينة. Oui. اكثر من 800. هيا خلاص، استغفر الله، حاجة استغفر خير. هيا دونا الاجابة. يبقاو لك زوج هدايا. D'accord. مطبخ équipé و ادوات كهرومنزليه complète فيها كلش. كي ياسين. Machine à laver، téléviseur، micro-ondes، فيها بزاف صوالح. هيا كي ياسين هي مسرحية لي bien sûr joker، c'est normal ما جاش في باطل. Oui. شكون الجوكر؟ يماك. Oui. يماك العزيزة ما تنجمش تغلط. هاي هنا من بعد بوزيها الى ربحتي. الاقتراح الاول مسرحية لعبد الرحمن كاكي. الاقتراح الثاني مسرحية لعبد القادر علوله. ثالثا حسن الحسني. ورابعا المفتش طاهر. مدام، هل من إجابة؟ Enfin الإجابة تعطيها لها إلا عندك إجابة، bien sûr تعطيها لها. C'est surtout عندها كادوات تحطهم في الإجابة. إلا عندك شك خليها هي تشك وحدها، ولا عندك إجابة أعطيها النسبة 20%، 30%، 40%. Entre عبد القادر كاكي وعلولة. عبد الرحمن كاكي. Je connais pas. Donc عبد القادر علولة، حسن حسني عفوا، ولا مفتش طاهر؟ لعبوها une chance. تلعبيها كيما قالت لك يماك؟ Moitié moitié ولا لا؟ Je pense que je vais miser le tout على عبد القادر علولة. Le tout على عبد القادر علولة. ما تاخذش même pas راي يمها. Si. قالت لك ديري نص نص، ما ديريش نص نص. L'instinct تاعي يقول لي la deuxième question، la deuxième réponse. L'instinct ما يكفيش. في هذه الحصة كاين l'instinct يلعب 10% نظن، و le reste bien sûr c'est المعلومات. اذا ما عندكش معلومة على هذه المسرحية mais ايا واش دير؟ C'est bon. واش قلتي؟ La deuxième. Les deux، c'est-à-dire المطبخ. Non, la deuxième réponse. كلش Les deux على cadeaux, oui. كلش، المطبخ والادوات الكهرومنزليه على عبد القادر علولة. ان شاء الله c'est la bonne réponse. هيا on y va، والاجابه. Suspense. المفتش طاهر، المفتش طاهر هي Ni la première, ni la الإجابة deuxième. الصحيحة، ni الأولى ni الزوجة. يماك جابتها fausse piste، غلط. هذه هي الحقيقة. تستفادي من هذه الإقامة لمدة يومين إلى فندق، كيفاش يقولوا، فندق oui Oasis بالجزائر العاصمة. Dommage، كنت قريب من الهدف، قريب. Oui. قريب قريب على الهدف للأسف. معليش. معليش يا صبري. Merci. مرة أخرى يماك تجي تشارك. هيا مدام مروحي تفضلي. ما شتيش مسرحية تاع أرواحي مدام تفضلي. هيا كلمة أخيرة صابرين، شتي قلتيها غير شوية هكا وكنديها. Dédicace la famille Mercoussi, معنا ما نديرو. Hamina et aussi Rafaï. Voilà. هذا ما كان. Mes beaux-parents, ma mère, ma الميكرو دالك tante, الميكرو. ma أرى tante à الميكرو. l'église. الميكرو وراه المهندس الصوت، عطينا الميكرو. ها زيدي كلمة أخيرة أنت، على بالي تبغي تهضري. ما هضرتيش بزاف الساعة، هيا روحي قولي كلمة أخيرة. نشكر الحصة كامل وإن شاء الله ربي كما إن شاء الله ça va، ماشي صعيبة بزاف. Oui, bien. كانت قريبة هكا غير شوية وتربحها. Bon, c'est des coups de chance des اي coups de chance هذه هي. ها تلعب دور. هيا شكرا Un لكم. petit mot تانيك Oui, pour mon كملي. fils, pour mon petit-fils Anas et mon mari. واه mon mari كي يسموه؟ Amin. امين، سلموا عليك. اروح عند شارك، اروح بالك تدي كوزينه. هيا القاو على خير، تقدر تربح point com. يسلموا عليكم كاع، واحد منكم اسم راه يبان على الشاشه، هو يستفاد لي منتوجات لمجمع اك. هذيكم الصحه، ارواحوا تقدر تربح point com. على خير، السلامه.